وينضم إلينا مباشرة عبر الهاتف الدكتور خالد شخير. حياك الله. حياك الله. حياك الله. دكتور، كيف تقيم دعوة عاشور لنواب الشيعة للتنسيق مع أغلبية مجلس 2012 للمرحلة المقبلة؟ والله أنا أعتقد هذا الأمر تعودناه دائما، عندما تغرق سفينة الحكومة يلتحق البعض حتى وإن كان متأخرا في ركب النواب الإصلاحيين أو يلتحق بإرادة الشعبية. هذا السيناريو تكرر في مجلس 2009 عندما لحق نواب العمل الوطني في آخر الوقت لإسقاط ناصر محمد. هذا المشهد يتكرر مرة أخرى. نعم، طيب هل هناك خطوات معينة لديكم للتعامل مع مثل هذه الدعوات؟ والله هو ما صار إلى الآن شيء رسمي، لكن نحن نتعاون مع الجميع. من يريد الإصلاح لهذا البلد نتعاون مع الجميع. لكن أنا اسمح لي أخي، أنا حسب الاتصال اللي جاني أن أنا أتكلم في موضوع آخر وليس في هذا الموضوع. طيب ما هو تقييمك للتطورات في الساحة المحلية التي نشهدها هذه الأيام؟ هو باختصار ما شهدت الكويت في الأيام الأخيرة هذه اللي طافت هو أمر غير مسبوق. أنا أعتقد أن الآن لسان حال الشعب الكويتي أنه وصل السيل الزبا. التعدي على كرامات الناس أمر مرفوض. لذلك أنا أود أن أشيد في مبادرة الشباب قبيلة مطير فيما يخص أن هذا الموضوع ما هو سياسي. تعودنا دائما أن السلطة عبر جويهلها دائما تضرب القبائل نكاية في نوابها. رأينا هذا الأمر مع قبيلة مطير ومع قبيلة العوازم وكذلك في قبيلة العتبان وقبائل أخرى حتى البدو لم يسلموا من شره. لكن أنا أعتقد أن هذا الأمر ما هو أمر سياسي. إحنا اليوم ما عندنا حكومة، ما عندنا أعضاء مجسومة حتى نطالب النواب بموقف سياسي. أنا أعتقد أن الأمور واضحة جدا للشعب. لذلك هذا الأمر مختصة فيه القبائل. وأنا أثني وأشيد في مبادرة شباب مطير أن ابعاد هذا الأمر عن السياسة. وكذلك أتمنى من الإخوان شباب قبيلة مطير اللي اجتمعوا ليلة البارحة أنهم الآن يحركون دعاوى قضائية على كل من اتهم هذا التجمع أنه جاء لتصفية محمد الجويهل. هذا التجمع إعلان رسمي أن قبيلة يجتمعون يشكلون وفد منهم 30 40 50 60 ويغلقون هذا الملف اللي صار من 6 سنوات. كل يوم قاعد تطاو الكرامات وقاعد تهان الكرامات، وفي النهاية على المتضرر اللجوء للقضاء. لذلك هذا الأمر لازم نبعده عن السياسة، ما له علاقة بالسياسة. فأنا أشيد في مبادرة الشباب مطير والشباب القبائل الأخرى لأن هذا الأمر مرفوض جملة وتفصيلا. أنت اليوم أنا أتكلم بكل وضوح، محمد الجويهل كان مسجون وحسابه في تويتر شغال. لذلك أي قاضي مباشرة سوف يحكم في براءة محمد الجويهل لأن هذا الكلام ما هو صحيح وفقا للمعطيات. محمد الجويهل بالسجن والحساب ما زال يستمر. لذلك خلوا الناس تتعامل مع أسلوب السلطة. نعم دكتور خالد، نحن الآن نعيش ذكرى الغزو العراقي على الكويت. ألا تعتقد أن هذه الأجواء ربما وهذه الذكرى تدعونا كمجتمع مترابط واحد للالتفاف حول قيادتنا وحول كل هذه الجراح وكل هذه ونبذ كل هذه الخلافات؟ يا سيدي العزيز، أنا قلت من زمان أرد أكررها اليوم. والله العظيم لا يوجد شعب في العالم يحس حكومة على الوحدة الوطنية كثر الشعب الكويتي. في كل حكومات دول العالم الحكومات تحس بالشعب وتعمل برامج للحفاظ على الوحدة الوطنية. لكن عندنا بالكويت العكس، الشعب قاعد يقول نبي نحافظ على الوحدة الوطنية، واليوم الشعب كله يعرف من وراء جويهل ومن اللي قاعد يعبث في الديرة. لذلك أنا أعتقد أن الأمر وصل إلى منتهى. أنت قاعد تتطاول على أعراض الناس وفي النهاية تقول اللجوء للقضاء. أنا بس أحب نقطة، ترى مصر وتونس واليمن وسوريا فيها قضاء وفيها مجالس منتخبة، لكن صار الشعب لمكافحة الفساد.
هذه نقطة جوهرية ومهمة جدا. نعم، عضو مجلس الأمة 2012 الدكتور خالد شخي، شكرا جزيلا لك.